أنا كنت بالمغرب عم بتقول إنه الأكل المغربي ضعف، إيه؟ وأنا كنت بالهند. يلا طلعوا بنخبرك. أنا كنت بروسيا أول شيء، عم صور، عم حضر. وين؟ بروسيا، بموسكو. إيه، مظبوط. رحت على روسيا أول شيء لصور الكليب الأغنيتين، وش عندك قاعد بقلبي. ما هلا مين هو هيدا اللي ما عنده بيت وقاعد؟ ما بعرف، بدي اشتري له بيت ليحل عني بس. بالعكس، خليه بلا بيت يضل عندك. خليه يضل يضل عندك. فأنا هونيك بروسيا بتقلي أحلام عندي تصوير كليبين وضروري تكون معي. دغري على أساس الألبوم تبعولي حينزل على العيد هلا، والكليب لازم ينزل على العيد. اعتذرنا من الشركة المنتجة وقلنا لهم حنأجل التصوير الكليبين لبعد رمضان. بدنا نجملها لأحلام. لازم نوقف مع صديقتنا. إيه، طبعا. بس هي صورت كليبين هي. إيه، طلقة وغنية لازم. ما حدا هلا اخذ قرار انه اي حدا، لا اي حدا بده يتطاول علي ويغلط بحقي حانهيه، ما بقى اسكت لحدا، خليه يشوف كوابيس. بأي معنى؟ يعني حقلك شغله. كيف رح تسهروا بالليل؟ لا لا، ما في حدا على راسه ريشه منك ومني ومن كلياتنا. نعم. فما حدا يقرب صوبي لانه انا ما بقرب صوب حدا، انا انسان مسالم بنفسي. اذا حدا بيعطي راي فني ما بيحبني هذا طبيعي، لكن التجريح ما هلا عم تعطي رأي مش عم تقنع. لا انا عم بتناقش معك بالمنطق، يعني هلا مثلا بدي اسالك سؤال، عمرو دياب شو بتسميه مثلا؟ عمرو دياب اكيد منه مطرب. شو بتسميه؟ فنان، مغني. فنان، okay. طب انا فنان منيح، وفنان راغب عن السوبر ستار. لا ما مطرب راغب. okay. هلا ما بدك تزعلني؟ ما لا انا ما عم زعلك. مطرب خليني بس تحدي بتعرفوا شو يعني، بس انتبهي راغب سوبر ستار، نجم وصل لنجوميه كثير كبيرة عالمية، عالمية، اصوات بس الطرب ما قدرت تعمل ربع اللي قدروا يعملوه. كلمة مطرب اللي بيغني الطرب، يعني لون الطرب، يعني لون ام كلثوم، لون مين موجود؟ لون يعني بيطلع لك الاه من قلبه. مين موجود هيدا على الساحة عم يعمل هيدا الشيء اللي حضرتك عم تقولي؟ انا هون ما في يرفع دعوه تسميه كراكوز. هو كراكوز، هو شو بيعمل بالحياة؟ stand up comedy مش كراكوز، كوميديان. انت برايك، انا بشوفه كراكوز، واصلا بنصحه يبقى بالتمثيل الكراكوز تحديدا. لانه انت ليس طلب منك مصاري لتطلع بالحلقة معه؟ مش هو اللي طلب مني، فريق العمل. يعني البرنامج اللي طلب يما المحطة اللي طلبت؟ لا المحطة بحبها وبحترمها وبموت فيها. يعني البرنامج اللي طلب منك؟ مش البرنامج، ناصر فقيه، وهو صار يسرب الاخبار واكثر من هيك، كتب اكثر من مرة عني وبيرجع بدق لي وبيعتذر، وعندي التسجيلات. اذا ما في صحافة بتحكي عنه تنتقده بالمنيح ولا بالعاطل، ما بيتقدم، ما بيوصل. فهون الناس كمان عندهم اخره، لازم حدا يفكر فيهم، اللي بيغني، اللي كيف اخرتك تشوف؟ لا الحمد لله ظبطت اموري. يعني صار عندي كان عندي هيك اشياء بقدر بعيش من اجاراتها اذا صار ما صار. ويا هوا، برافو برافو برافو. ويا هوا، يا هوا، يا اللي طاير في الهوا، جو، اليوم على الجريدة انتقدوا لك ثيابك انك محجب ولابس هيك شيء مغربي. هلا مسميني الحجة جو. سموني اللي بدهم اياه، عم يحكوا فيني، عم يعطوني من وقتي، والجريد انا بحبهم وهيدا البرنامج مهضوم. كل انسان بيعبر مثل ما بده، ما بزعل، التجريح اللي بزعل عادي. فانا مبسوط انه حشارك باكثر من مهرجان بالمناطق اللبنانية، كل المناطق اللبنانية اكثر مش كثير جبالي، كل المناطق اللي حتشوفني باكثر من مهرجان الحمد لله. وحضر للالبوم ان شاء الله قريبا. اي متى الالبوم؟ هو المفروض قلت لك كان لازم ينزل هلا بعيد الفطر، كرمال احلام اجرناه لعيد الاضحى، لكن حسافر بعدين على روسيا لصور الكليب، وعندي بمصر وعندي على العيد وعندي اعراس بالخليج العربي والحمد لله. وموفق. عيب على اللي بيعمل عيب.